صراحة أنا ما كنت حابب أنطر شوية وقت لحتى أطلع وأحكي. الضحكة الخبيثة أنا بكرهها، تمام؟ وقت بشوف حدا عم يضحك ضحكة خبيثة إنه الشامي غير مكرم بالميوركس دور، أنا بس حابب أخبركم، تمام، إنه تكرم مسلسل تحت سابع أرض يلي هو شارك من باسم الشامي. تكرم المخرج بيير خضرا يلي هو صنع فيلم سينمائي ومش فيديو كليب آخر مرة، يلي هو فيديو كليب بتهون يلي تكرم كمان هلا. فهذا اسمان مزيجين، تمام، للشامي. الشامي قاعد عم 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 ينجز نجاحات وهو ما موجود. فمتخيلين انتم الفكرة؟ الله يوفق الكل، وانا ماني ضد حدا ابدا، بس الضحكة الخبيثة ما بحبها. تمام، انه العراب مانو هون، فتح لنا مجال انه نكون موجودين. لا يا حبيبي، الف مبروك للكل، ونحن منا ضد حدا، بس الفكرة من الموضوع انه عملين تكرموا واخذوا جوائز ميوركس دور لعام 2025 ممزوجين بنكهة عراب الجيل الشامي. ونقطة على السطر.